ازاي نستخدم الفيري سان في إضاءة المشاهد الانتيريور، وايه أنسب مكان نحطها فيه عشان يبقى عندنا إضاءة جيدة وشكلها واقعي. تابعوا معايا الفيديو للنهاية ومتنسوش تعملوا شير للفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. كنا قبل كده اتعلمنا ازاي نعمل إضاءة مشهد اكستيريور بالفيري سان، وعرفنا ايه هو أنسب مكان بننشئ منه الإضاءة، وقلنا ان أفضل مكان ليها انها تكون عمودية على الكاميرا. طيب هل الشرط ده موجود معانا برضو في الانتيريور؟ لا، الانتيريور مختلف. أنا بنشئ الشمس في نفس اتجاه الفتحات اللي موجودة عندي في الغرفة، وبعد كده ببدأ أوجه الشمس بتاعتي لمكان مناسب بحيث يظهر لي شكل الإضاءة بتاعتها في المشهد بشكل جميل وشكل واقعي. طيب هنطبق بقى الكلام ده في المشهد اللي قدامنا ده. قبل ما نشتغل تعالوا الأول نعمل ريندر كده نشوف المشهد بتاعنا أساسا شكله إيه. المشهد بتاعنا زي ما احنا شايفين كده بالظبط، ما فيهوش أي إضاءة غير مجرد بس إضاءة صناعية بسيطة في الجزء ده والجزء ده، وإضاءة خافتة جدا. عايزين بقى نضيف للمشهد بتاعنا إضاءة بالفيري سان. طيب هو احنا ليه في الأساس ما زودناش في الإضاءة الصناعية دي؟ ليه ما زودناش الإضاءة دي وليه ما زودناش الإضاءة اللي هنا دي جنب السرير دي؟ ما احنا كنا نقدر ان احنا نعلي المالتيبلاير بتاعها شوية. ايه المشكلة يعني؟ المفروض ان احنا واحنا بنشتغل بندور على واقعية المشاهد، والمفروض كمان ان المشهد بتاعنا ده هيكون الإضاءة بتاعته إضاءة نهارية عن طريق الفيري سان، فبالتالي عشان تظهر الإضاءة معانا بشكل واقعي يستحسن بلاش ان احنا نزود في الإضاءة الصناعية، او معنى اصح نزود شدة الإضاءة الصناعية اللي موجودة في المشهد. ليه؟ لان من الطبيعي جدا اننا لما مثلا بنفتح اي فتحات عندنا في اي غرفة بالنهار في وقت الظهر مثلا، ايه الطبيعي اللي بيحصل؟ مش احنا بنلاقي ان إضاءة الشمس اللي داخلة للغرفة دي كافية جدا ان هي تنورها، ومن كتر شدتها اي إضاءة صناعية موجودة في الغرفة لو هي شغالة مش بتبقى ظاهرة قوي، وبتبقى ساعتها الإضاءة بتاعتها بقت خافتة. بيحصل الكلام ده في الحقيقة، صح؟ طيب بما اننا بقى في المشهد ده هنستخدم فيري سان عشان نعمله الإضاءة بتاعته، فبالتالي احنا مش محتاجين غير شوية ضوء خافت وبسيط جدا من أي إضاءة صناعية موجودة، ومن الممكن أساسا الاستغناء عنها، لأن نسبة الضوء اللي خارجة منها زي ما احنا شايفين كده في الأوضة ما اعتقدش إن نسبة الإضاءة دي لو هي مش موجودة إن هي ممكن تأثر في إضاءة المشهد ككل. تمام؟ فاحنا هنسيبها كده ايه، حاجة كده بسيطة لا تذكر. نعمل لها سيف الأول بقى الصورة ونطفي الريندر ونبدأ نشتغل. عشان أنشئ فيري سان في شغل الانتيريور، أحسن فيو بورت أستخدمه علشان أنشئ منه الفيري سان هو التوب. طيب دلوقتي فين الفتحة بتاعتي اللي هتدخل الشمس؟ أهي الفتحة اللي هنا دي. تمام كده؟ هنيجي هنا على اللايت نختار يكون فيري، ونختار فيري سان ونحط الشمس هنا كده. طبعا معروف ان هو بيسألني بعدها ان كنا عايزين فيري سكاي انفايرومنت ماب ولا لا، طبعا هنقول له يس. طيب خلاص كده احنا حطينا الفيري سان. ايه الخطوة بقى اللي بعد كده؟ تعالوا نشتغل شاشتين، هنا الكاميرا بتاعتنا وهنا التوب، ونشغل الانتر اكتيف ريندر عشان نتابع إضاءة المشهد هيكون شكلها ايه واحنا بنعدل في مكان الفيري سان. خلونا نظبط الشاشة بتاعتنا كده. نحطها هنا مثلا بالشكل ده. نيجي بقى هنا على التوب. اول حاجة هعملها ان انا هرفع الشمس. نيجي على الفرونت
ونرفع الشمس كده. تمام، خلاص احنا كده رفعنا الشمس. نرجع بقى للطب تاني، نبتدي بقى ان احنا نحرك الشمس في الاتجاه اللي يظهر لي الاضاءة بتاعتها في المشهد بشكل كويس. طيب في رأيكم احرك الشمس يمين كده ولا شمال؟ ما انا لو حركتها يمين الاضاءة هتيجي من فتحة الشباك عادي، ولو حركتها برضو شمال وجت كده برضو الاضاءة داخلة عادي، صح؟ بس ايه يا ترى انسب اتجاه؟ بالتأكيد انسب اتجاه ان انا احركها في اتجاه اليمين هنا. اشمعنى؟ علشان الاضاءة بتاعتها لما تيجي من هنا تبقى موجودة عندي على الجزء ده اللي هو اصلا باين في المشهد، ما احطهاش في خلفية الكاميرا. يبقى دي اول حاجة، ان انا اتابع المشهد، ان انا اعرف انا عايزة الاضاءة تكون فين. فانا هحرك الشمس كده شوية، لو متابعين كده في المشهد كده بدأ ان هو ايه، يبقى فيه هنا اضاءة. خلونا نسيبه يرندر شوية كده، وفي حتة اضاءة صغيرة ظهرت هنا برضو. لو حركناها كده كمان اهي بانت هنا شوية اهي. طيب محتاجة انها تتحرك شوية كمان، ممكن نحرك التارجت. لو حركناه كده هتلاقوا الإضاءة بتاعت الشمس مش حلوة. طيب تعالوا نفضل نحرك كده كده، الإضاءة ظهرت هنا على الأرض شوية. طيب خلونا كده نمسك الإكس والواي كده للتارجت ونحركه كده قدام شوية. واخدين بالكم؟ يا ريت تبصوا على الشاشة هنا على الانتر اكتيف ريندر وانا بحرك الايه التارجت، حاسين ان الإضاءة المساحة بتاعتها بتوسع في المشهد. انا هحرك جزء جزء كده، حتة حتة كده، وتابعوا معايا. ملاحظين ان الإضاءة المساحة بتاعتها بتكبر في المشهد. خلينا نسيب كده ونشوف. بدأت انها تظهر هنا على السرير. طب احنا عايزين ننور الحتة دي معاها. تعالوا نجرب كده نحرك دي كده. ايوه بدأت تنور اهي، شايفين؟ عودوا نفسكم دايما واحنا بنعمل الإضاءة نكون عاملين انتر اكتيف ريندر، بيساعدنا كتير جدا واحنا بنظبط الفيريسان. شايفين كده الإضاءة بقى شكلها ايه؟ ممكن نبعد سنة كمان. ممكن نبعد ده كمان كده. كبرنا دي كده بس نشوف احسن. طبعا اعدادات الريندر قليلة. دايما لما نيجي نشتغل انتر اكتيف ريندر بلاش تعملوا اعدادات عالية قوي عشان نقدر ان احنا نتابع اللي بيحصل في المشهد بشكل سريع. ادي الاضاءة بتاعتي اهي، طبعا في حواليها نويز كتير يعني. تمام، اعتقد كده شكلها كويس، كده شكلها معقول. ممكن بس الحتة دي ممكن نعملها او ممكن نسيبها كده مش مشكلة. طيب انا لما بحرك كده اضاءة الشمس بتتحرك معايا ازاي.
كده احنا قدرنا نظبط شكل الإضاءة بتاعة الفيري سان في المشهد هيبقى شكلها ايه، والشكل ده مناسب وشكله كويس. فاضل ايه بقى؟ طبعا المشهد زي ما احنا شايفين كده ما فيهوش الإضاءة الكافية بتاعة الفيري سان، يبقى احنا كده محتاجين ان احنا نزود إضاءة المشهد. طيب يا ترى نزود الإضاءة منين؟ هل نزودها عن طريق ان احنا ندخل على البارامترز بتاعة الفيري سان ونعلي شدة الإضاءة بتاعتها شوية، ولا ممكن نجرب الأول عن طريق الكاميرا؟ طب تعالوا شوية نزود كده الإضاءة بتاعة الفيري سان نشوف شكلها هيطلع ايه. خلينا نختارها، هي مختارينها خلاص اوريدي بالفعل. ندخل كده على قائمة موديفاي ونشوف السايز الانتنستي مالتيبلاير، نخليه مثلا 2. هنلاقي ان الإضاءة زادت، بس برضو ايه ظاهرة على الشكل ده اكتر. طب نخليها 3 كده الإضاءة بقت شديدة. وخلوا بالكم ان احنا كل ما هنزود في شدة الإضاءة بتاعت الفيري سان كل ما ممكن يحصل معانا في الريندر بعد كده حرق. بس من الملاحظ ان احنا لما خليناها 3 المشهد هنا بدأ يظهر شوية. طب نخليها 5 كده. هنلاقي برضو المشهد بقى فيه إضاءة شوية، بس مش الإضاءة برضو اللي احنا عايزينها. تمام؟ يبقى هل معنى كده ان احنا نفضل نزود في الانتنستي مالتيبلاير بتاع الفيري سان لحد باقي المشهد من هنا ينور؟ ده كده هيبقى عندنا الإضاءة بتاعة الشمس فيها حرق جامد جدا، وده بنسبة أكيدة. يعني مش هنقول محتمل ان يكون فيها حرق، لا ده بالتأكيد هيكون فيها حرق. يبقى احنا الانتنسي مالتيبلاير ده ما نجيش جنبه خالص، نخليه 1، ما نجيش جنبه خالص نهائي إلا لما الأول نستخدم حاجات تانية بحيث إن إحنا ندي إضاءة للمشهد بتاعنا شوية. طيب نستخدم إيه بقى؟ نستخدم الكاميرا. هنختار الكاميرا كده. لو دخلنا على البارامترز بتاعت الكاميرا ممكن نزود شدة الإضاءة بتاعت المشهد شوية من خلال الأيزو والإف نمبر والشاتر سبيد. وكنا قلنا قبل كده إن الأيزو كل ما زادت قيمته كل ما زادت شدة الإضاءة بتاعت المشهد، إنما الإف نمبر والشاتر سبيد كل ما قللنا القيم بتاعتهم كل ما زادت شدة الإضاءة بتاعت المشهد. طيب بالنسبة للأيزو هو 100، الديفولت على 100، نخليه مثلا 150 ونخلي الإف نمبر ده 6، نخلي مثلا الشاتر سبيد ده نخليه مثلا 100. ملاحظين ان المشهد بدأ يبقى فيه إضاءة شوية من الجزء ده، وملاحظين كمان ان الإضاءة بتاعت الفيري سان زادت شوية مع اني ما غيرتش الانتنسي مالتيبلاير بتاعها. عشان كده احنا قلنا في البداية بلاش نيجي جنبه وخليه يكون القيمة بتاعته 1. ليه بقى؟ لان انا لما بغير هنا القيم في الكاميرا بتعمل على إضاءة المشهد ككل بكل ما فيه. طيب لسه برضو المشهد بتاعنا محتاج، هل في مصدر تاني اقدر ان انا اعلي منه الإضاءة بتاعت المشهد؟ عندنا كتير. عندنا هنا برضو في الكاميرا حاجة اسمها الاكسبوجر، فنقدر ندخل هنا نختار اكسبوجر فاليو ونقدر نحط هنا قيمة للاكسبوجر اقل من اللي مكتوبة طبعا، لان احنا كل ما زودنا كل ما هنقلل الإضاءة، انما كل ما قللنا الرقم كل ما هنزود الإضاءة. فاحنا مثلا هو هنا 11.2 احنا ممكن نخليه مثلا 10. هنلاحظ برضو ان المشهد بتاعنا زي ما احنا شايفين كده بدأ ان هو ايه برضو يبقى منور شوية.
وواضح فعلا ان اضاءة الشمس هي اللي ظاهرة اكتر من الاضاءة الصناعية اللي عندي. تمام. طيب برضو لسه المشهد محتاج. لما بنخلص بقى الريندر بنيجي هنا على حاجة اسمها اكسبوجر. لو لقيناها مش موجودة هنا بنضغط على علامة الزائد دي ونختارها من هنا. بنبتدي برضو ان احنا نغير فيه شوية. يعني مثلا ممكن نخلي القيمة دي مثلا تكون 1 ونجرب اهي بدأت انها تبان. طب ممكن نخليها 2 كده، بقت الإضاءة بتاعتها جميلة جدا. بس حصل مشكلة، الإضاءة بتاعت الشمس بقى فيها حرق. هنعمل ايه؟ تحت كلمة اكسبوجر هنلاقي كلمة اسمها هايلايت بيرن. دي بقى اللي مسؤولة عن ان الصورة ما يبقاش فيها حرق. ده غير ان في مكان تاني برضو مسؤول عن كده، هبقى اوريهولكم في الريندر سيت اب. هي هنا قيمة 1، فاحنا ممكن نفضل نقللها. نقلل. لاحظوا معايا هنا الإضاءة وانا بقللها تخليها تاني برضو 1. لاحظوا معايا هنا لو خليتها للنص كده. طب لو خليتها كده 0 خالص، شايفين اللي حصل؟ بس تحسوا كده من المشهد ان برضو الشكل مش واقعي. الإضاءة قلت خالص اهي، لكن محتاجة انها تزيد شوية لان كده شكلها مش واقعي خالص. كده بانت إضاءة الشمس ان هي اللي خافتة ودي لأ. فاحنا هنا هنعليها شوية. يعني ممكن مثلا نخليها 0.3 معقولة. وممكن بقى نغير في الكونتراست بتاع الصورة، ده مش مشكلة بقى، ده دي ملوش علاقة بالإضاءة يعني. كده المشهد بتاعنا كده شكله معقول. تمام. هنعمل بقى هنا ممكن نعمل سيف احتياطي كده ونعمل ستوب ونطفي ده. محتاجين بس ان احنا ندخل على البارامترز بتاعة الفيريسان ونعلي القيمة بتاعة السايز مالتيبلاير اللي احنا كنا ذكرنا قبل كده في الفيديو اللي فات بتاع الفيريسان الاكستيريور، ان لما بيعلى بيخلي الشادو بتاعي ما بتكونش شارب، بيخلي شكل الشادو بتاعي يكون بلير شوية. فاحنا ممكن نخلي الرقم ده مثلا 2 كفاية قوي. تمام. الفيديو بتاع الفيريسان الخاصة بالاكستيريور هسيب لكم برضو اللينك بتاعه في الديسكريبشن. هندخل بقى على ريندر سيت اب. انا ظابطه الويدث والهايت 1600 1200. ندخل على قائمة فيري. انا هنا مستخدمة الباكت. هنخلي الماكسيمم سب ديفيجن بتاعه 24 والنويز ثريشولد نخليه 0.005. بالنسبة للكولر مابينج نخليه ادفانسد ونختار ان هو يكون رين هارد ونخلي الجاما 2.2 لانها مهمة جدا، هي دي القيمة بتاعتها بتطلع مظبوطة. ونيجي هنا بقى على الجزء التاني اللي خاص بالحرق بتاع الصورة اللي هو البيرن فاليو. ممكن نخليه مثلا للنص، يعني معناها انا بقول له قلل اي حرق موجودة عندي في الصورة قللهولي للنص. ونخلي المود هنا color mapping only no gamma. تمام. طيب ندخل هنا على الجلوبال إليمينيشن. ممكن نستخدم حاجة من الاتنين، يا راديانس ماب يا البروت فورس. خلينا نستخدم الراديانس ماب أحسن، مش محتاجين البروت فورس دلوقتي، هو أصلا بيستخدم لما بكون مستخدمة اللايت ميكس بس. نخليها هاي ونيجي هنا على اللايت كاش نخليها 1000 أو ممكن نخليها 900 كفاية. والسامبل سايز هنا ماشي. الريندر إليمنت أنا كنت حاطة بريدي نويزر. اللي هيشتغل بالبروت فورس وعايز يضيف اللايت ميكس
بنضغط هنا على اد وبنضيف الفيري لايت ميكس، وبنضيف طبعا معاها الريفليكشن والريفراكشن والاكسترا تكست. تمام، نعمل ريندر بقى للمشهد بتاعنا ونشوف شكله هيطلع ايه. كده الريندر خلص، وزي ما احنا شايفين كده الإضاءة بتاعت الشمس شدتها تبان ان هي معقولة بالنسبة لدرجة شدة الإضاءة بتاعت الإضاءة الصناعية اللي موجودة في المشهد. تمام. طبعا المفروض ان المشهد لما بيطلع لنا زي ما قلنا قبل كده ان احنا بندخله بعد كده على البوست برودكشن، بنبتدي ساعتها ان احنا نظبط إضاءة الشمس بيها اكتر. وبالنسبة للصورة ككل ممكن برضو بنحط حاجة اسمها الوايت بالانس من هنا برضو، عن طريق بقى التمبريتشر بنقدر ان احنا لو عليناه بندي مثلا للصورة شوية وورم، الإضاءة بتاعتها بتديها وورم شوية. لو قللناه كده تمام، احنا بنظبطها مثلا 6500 زي ما كانت معقولة أو 6000. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه، ما تنسوش تعملوا له شير.